كان أداء طيب في هذه البطولة، ولكن هنالك اختلاف ما بين الشوط الأول والشوط الثاني. ما الذي حدث في الشوط الثاني وتغيرت الأمور؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء الحمد لله والشكر على كل حال. تعرف احنا لعبنا مباراة جميله، بس بعض الاخطاء، يعني بعض الاخطاء من الاخطاء بالمباراة سجلوا علينا هدفين. ان شاء الله نعالج هاي الاخطاء بالمستقبل. تعرف احنا ذاهبين الى بطوله كاس اسيا ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى من الاتحاد العراقي ان يكثرون بالمعسكرات، وان شاء الله التوفيق للجميع، ان شاء الله التوفيق للامارات وهاي البطولة الجميله. واحنا كنا مو مؤهلين لهاي البطولة باستعداد يعني نفسي وبدني، تعرف ماكو معسكرات، بس ان شاء الله نتمنى من الاتحاد العراقي ان يكثرون بهاي المعسكرات والتوفيق لمنتخبنا. ما الذي ينقص العراق، خلينا نقول، في هذه البطولة حتى انه كان يستمر؟ والله ينقصنا المهاجم يونس محمود. يونس محمود مؤثر كان، يعني كان له يعني مكان كبير، يعني كان هاي المباراة كان اختلفت كل المباراة، بس ان شاء الله القادم ان شاء الله احسن ان شاء الله. ارضكم ابو حبيبي. شكرا.